ملخص كتاب قوة التفكير الإيجابي لنورمان فانست. يزعم المؤلف أنه إذا قرأت الكتاب متفكرا مستوعبا تعاليمه وطبقت الأساليب والتعاليم الواردة فيه بإخلاص ومواظبة فإنك أولا ستجد تحسنا مذهلا في نفسك، ثانيا وتستطيع أن تكيف الظروف التي تعيش فيها أو تبدلها، وستصبح لك السيادة عليها بدل أن تكون خاضعا لها، ثالثا ستصبح شخصا أكثر شهرة وتقديرا وحبا بين الناس، رابعا سيغمرك شعور جديد من السعادة والرفاهية. الفصل الأول: ثق بنفسك. إذا لم يكن لك ثقة متواضعة معتدلة في قدراتك فلن تستطيع أن تنجح وتسعد. الشعور بالقصور والنقص يحول دون بلوغ آمالك، والثقة بالنفس تقودك إلى تحقيق أهدافك. لا يوجد نجاح أو فشل بالصفة القاطعة، مثل قول أحدهم: إذا فشلت في مهمة معينة سوف أنتهي، فإذا فشل فلا بأس فإن الغد أمامه. توجد أسباب متنوعة للشعور بالنقص، كثير منها ينشأ من الطفولة، مثل عقدة النقص التي تنشأ عند بعض الأطفال بسبب النحافة الزائدة وتفاعل الناس وتعليقهم عليها، مثل عقدة النقص عند ابن الشيخ، فكلما يفعل أي عمل يتم انتقاده بسبب أن أباه شيخ، وعلى الابن ألا يخطأ أبدا، مثل عقدة من الخطابة على المنبر أمام الجمهور. 10 قوانين لتبني ثقتك بنفسك. أولا، كون صورة ذهنية عن نفسك كرجل ناجح. ثانيا، حينما يتبادر بعقلك أي فكر سلبي اعمد فورا لإيجاد فكر إيجابي. ثالثا، لا تضع العوائق أمام خيالك. رابعا، لا تتأثر بالآخرين وتحاول تقليدهم. خامسا، كرر الآيات القرآنية التي تبني الثقة. سادسا، تواصل مع أناس يفكرون بشكل إيجابي. سابعا، سلم نفسك بين يدي الله. ثامنا، تذكر دائما أن الله معك. تاسعا، اعمل تقديرا حقيقيا لقدرتك ثم ارفعه 10%. عاشرا، مارس التوكيد أن الله سيعينني دائما. الفصل الثاني: العقل المليء بالسلام يولد قوة. إن الوسيلة الأساسية للحصول على عقل مليء بالسلام هو ممارسة إفراغ العقل، وإنني أنصح بتفريغ العقل 2 يوميا. عندما تمارس تفريغ العقل من الأفكار السلبية لا يمكن أن تعيش بعقل فارغ، يجب أن تملأ عقلك بالأفكار الخلاقة الصحيحة. ما عليك إلا أن تطعم عقلك بالأفكار التي توحي إليك بالسلام. حينما تكون بين جماعة يحتدم فيها الحديث وينحو ناحية مزعجة، فحاول أنت أن تبذر أفكارا سليمة في هذا الحديث تخفف وتنهي الثورات العصبية. مارس الصمت يوميا ولو لربع ساعة في مكان خال وهادئ، لا تفكر بشيء، لا تكتب، لا تقرأ. حافظ على هدوء عقلك في هذه الفترة. تعزى حاجتنا للسلام الداخلي من تأثير الضوضاء على الجهاز العصبي للجهاز العصري. قد يمر صوت الضوضاء مألوفا من كثرة ترداده، إلا أنه لا يمكن أن يمر دون أن يلحظه اللاشعور، فنفير العربات وزئير الطائرات وما شابه من الضوضاء الطنانة تنفس عن ذاتها بشكل طبيعي أثناء النوم، فتنتقل هذه النبضات إلى الأعصاب وينتج عنها تقلصات عضلية. عذاب النفس عن الذنوب السابقة يحول عائقا عن السلام الداخلي، مع أن الله يغفر ذنوب التائبين، إلا أنهم يبقون في عذاب أنفسهم عن ذنوب سابقة. الفصل الثالث: كيف تحصل على قوة دائمة؟ إن التمسك بحياة روحية سديدة أمر هام لكي يتمتع المرء بالطاقة والقوة اللتين تفيض بهما شخصيته. يشعر الكثيرون بالتعب لأنهم لا يجدون لذة بأي شيء، ولا يهمهم سوى متاعبهم الصغيرة ومطامحهم ومباغضهم. إن الرجل الذي يسعى ويعمل لا يشعر بالتعب، فإذا لم يكن لك هدف تسعى لتحقيقه فلا غرابة إذا شعرت بالتعب،
وإذا كنت مشغولا فلن تجد الوقت لتفكر في مستنقع العواطف الآسنة. الفصل الرابع: جرب قوة الصلاة. الصلاة قوة هائلة في العمل على الموائمة بين الجسد والروح. إنك لن تستطيع أن تجعل إنسانا يصح جسديا إلا إذا جعلته يصح روحيا. الصلاة الواثقة دائما تأتي بالنتائج المرجوة. الصلاة أكبر قوة لدى الشخص لحل معضلاته الشخصية. الصلاة تستطيع أن تنعشك كل مساء وتزودك بالطاقة كل صباح. يكفي أن تعلم أنك تتعامل مع أعظم قوة في الوجود عندما تصلي. الفصل الخامس: كيف تخلق لنفسك السعادة؟ تنمو السعادة بممارسة الأفكار السعيدة. أولا، جهز قائمة ذهنية من الأفكار السعيدة. ثانيا، مررها خلال عقلك بضع مرات في اليوم. ثالثا، وإذا وجد فكر يائس طريقه إلى عقلك اطرده ودع بدلا منه فكرا مفرحا. إن الطريق السلطاني نحو السعادة هو أن تحفظ قلبك خاليا من الحقد وعقلك نظيفا من القلق. عش ببساطة، انتظر القليل وأعط الكثير. املأ جنبات حياتك بالحب وانثر شعاع الشمس حولك. انس نفسك وفكر في الآخرين. افعل مع الآخرين ما تحب أن يفعلوه بك. الفصل الخامس: احذر الغضب والاضطراب. طرق التخلص من الغضب: اخفض خطواتك أو وائم بينها. فما هو سبب السرعة الزائدة؟ إن الكثيرين ينهكون قواهم الجسمانية بهذه الخطى السريعة، ويمزقون عقولهم وأرواحهم إربا في نفس الوقت. وقد يمكن للشخص أن يحيا حياة هادئة جسميا ولكنه يسير بخطى سريعة عاطفيا. إنه لمن المستحيل أن تستمتع أرواحنا بسلام إذا كنا نسير بهذه الخطوات السريعة المحمومة. وصفة من 6 نقاط لتخفيف حدة الغضب والاضطراب. أولا، اجلس على كرسي مسترخيا. ثانيا، تخيل عقلك كصفحة بحيرة يسودها السكون. ثالثا، اصرف 2 أو 3 في تذكر أجمل المناظر التي مرت بك. رابعا، ردد على مهل سلسلة من الكلمات مثل اطمئنان البال، الهدوء، الصفاء وغيرها. خامسا، استحضر أوقاتا تشعر فيها عناية الله بك وتفريج كربتك. سادسا، استحضر الآية الكريمة: هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. الفصل السابع: توقع الأفضل واظفر به. إذا توقعت السوء فستحصل عليه، وإذا توقعت الأفضل فستظفر به. على المرء أن يوجه عاداته الذهنية نحو الإيمان لا للكفر، ونحو الانتظار والتوقع لا الشك، وبهذا يصبح كل شيء لديه في محيط الممكنات. ولا يعني هذا بالضرورة أنك بمجرد الإيمان ستحصل على كل ما تريد أو كل ما تظن أنك بحاجة إليه، فقد لا يكون هذا لصالحك. إن أعظم قوة دافعة في الحياة الإنسانية هي القوة الروحية. لا تتوقع أن تدرك الأفضل إذا كان تفكيرك لا يهدف لشيء معين. الفصل الثامن: أنا لا أؤمن بالهزيمة. إذا كانت أفكار الهزيمة تساور عقلك، فإني أحثك جادا أن تتخلص من هذه الأفكار، لأنك إذا فكرت في الهزيمة فستهزم. أرجو ألا تكون رجل العقبات الذي سمعت عنه، وقد أطلقوا عليه هذا النعت لأن عقله كان يبحث وينقب عن كل العقبات الممكنة إزاء أي مشروع يتقدم له. يجب أن تكون قادرا على تحويل الهزيمة إلى نصر، وتستخرج من العقبات سلما للوصول إلى النجاح. إذا اعترضك العقل الباطن خلال خطوات إلى النجاح محاولا تثبيطك، فاعلم أنه أكبر كذوب في الوجود، لأنه يرد إليك ما سبق أن أعطيته له. إن الوسيلة الفعالة لا تخلق في داخلك عقلا باطنيا إيجابيا، هي أن تمتنع عن السلبيات الصغيرة في الفكر والتعبير، مثل قولك: أخشى أن أفعل كذا وكذا، هذا ما كنت أتوقعه، لن أستطيع إنهاء هذا العمل.
إن معظم العقبات التي نواجهها هي في واقع الأمر ذهنية، وقد يقول قائل أن عقباتي واقعية وليست ذهنية. قد يكون كذلك، لكن موقفك تجاهها ذهني. إن الصعاب التي تواجهك حقيقة وليست خيالا، ولكنها في حقيقة الأمر ليست صعبة كما تبدو، وأهم عامل في مواجهتها هو موقفك الذهني تجاهها. الفصل 9: كيف تحطم عادة القلق؟ إن القلق هو أعظم الأوبئة المتفشية في العصر الحديث. إن الخوف هو أفتك الأعداء عملا في تفكيك الشخصية الإنسانية. جماعة من الأطباء فحصوا 176 مديرا للإنتاج، متوسط أعمارهم 44 عاما، فوجدوا أن نصفهم مصاب بضغط الدم العالي أو مرض القلب أو القرحة، ولقد كان للقلق عاملا بارزا فيها. فالرجل القلق لا ينتظر أن يعمر طويلا كالرجل الذي يتعلم كيف يتغلب على متاعبه وقلقه. الطفل يمتاز عن البالغ بالاستجابة السريعة لنسيان الأذى وطرح الخوف عندما تطبع قبلة على جبينه. إن شجرة القلق التي ترعرعت داخل شخصيتك على مر السنين يمكن معالجتها بتشذيبها إلى قطع صغيرة بقدر الإمكان، فعليك أن تتجنب أوصال الهموم الصغيرة من كلمات وتعبيرات في حديثك، فحين تستأصل الهموم الصغيرة ستصل تدريجيا إلى الجذع الرئيسي للقلق. إن القلق عملية هدامة تشغل العقل بأفكار مناقضة لمحبة الله وعنايته. قل لنفسك: إن القلق عادة ذميمة، وفي استطاعتي أن أغير أي عادة بمعونة الله. إنك أصبحت قلقا لأنك مارست القلق، ولذا تستطيع أن تحاربه بممارسة عكسه، ألا وهي عادة الإيمان القوي. ليكن كلامك دائما إيجابيا، لا تشترك في حديث قط عن القلق. أحد أهم الأسباب الداعية للقلق هو أن العقل مغمور بمشاعر الخوف والهزيمة والكآبة. نمي صداقاتك بأناس متفائلين. حاول أن تساعد الآخرين على التخلص من عادة القلق. الفصل 10: القوة لحل المعضلات الشخصية. إياك أن تدع الحقد يتسرب إلى قلبك، فهو لا يهرئ الروح فقط، ولكنه أيضا يشوش التفكير. عند حل المعضلات الشخصية عليك أن تؤكد أن الحل كامن في أعماقك، ثم تضع الحلول موضع التنفيذ، إذ إن سياسة الارتجال وعدم التخطيط من أهم أسباب الفشل. كن هادئا، فإن التوتر يحجز فيض أفكار القوة. إن عقلك لا يستطيع أن يعمل بكفاءة وهو تحت الضغط، فجابه صعوباتك وأنت مرتاح الأعصاب. الفصل 11: الإيمان وسيلة للشفاء. إن الإيمان الديني عامل من عوامل الشفاء، فقد وقعت تحت بصر عوامل كثيرة تؤيد هذا الاعتقاد. إن الإيمان إذا فهم على حقيقته وطبق تطبيقا صحيحا فإنه يصبح عاملا قويا يطيح بالمرض ويهب الصحة. الأسباب العاطفية التي ينتج عنها مرض ارتفاع ضغط الدم هي نوع من الخوف المكبوت. الخوف من أشياء قد تحدث، لا من أشياء حادثة فعلا. مخاوف من أشياء في عالم الغيب. في حالة مرض السكر نجد أن الحزن وخيبة الأمل يحرقان طاقة أكثر من جميع العواطف الأخرى، وهكذا يستنفدان مادة الأنسولين التي تفرزها خلايا البنكرياس إلى أن يضعف هذا ويفنى. هنا يتدخل الطب لإصلاح هذا الخلل بهدف موازنة ضغط الدم بشكل مؤقت وليس مستمر، ويقدم الأنسولين ليحرق السكر الزائد. وبالرغم من هذه المساعدة القيمة للمريض، إلا أنها ليست علاجا كافيا، فلم يخترع دواء أو لقاح يحمينا من منازعاتنا العاطفية. إن النواميس الروحية تتحكم في المرض، وقد دبر الله علاجين لجميع الأمراض، أحدهما بواسطة النواميس الطبيعية كما تطبق بواسطة العلوم، والآخر النواميس الروحية عن طريق الإيمان. الفصل 12: وصفة صحية.
أظهرت الإحصائيات أن من 50 إلى 75% من الناس في العصر الحاضر مرضى نتيجة الحالة الذهنية غير المتوازنة وتأثيرها على تكوينهم العاطفي والجسمي. الأطباء على حق عندما يخبروننا أن مشاعر الحقد والكراهية والضغينة والحسد والانتقام هي مسببات لكثير من الأدواء والأمراض. جرب مرة نوبة من الغضب وانظر ما يعقبها من شعور الألم في أعماق معدتك. في نصيحة من طبيب بعنوان نصيحة من القلب إلى القلب عن مرض القلب، قال: عليك أن تكبح جماح انفعالاتك العاطفية، فإن ضغط الدم يرتفع 60 درجة في لمح البصر بعد نوبة غضب. فإني أترك لك أن تقدر مدى الجهد الذي يبذله القلب لمواجهة هذه الحالة. بما أن الغضب والهيجان والحقد لها تأثير كبير على صحة الإنسان، إذن فما هو العلاج؟ العلاج هو أن نملأ العقل بمشاعر النوايا الحسنة والتسامح والإيمان والمحبة والوداعة، ويمكننا ذلك باتباع الخطوات التالية. أولا، الغضب من العاطفة، والعاطفة دائما ساخنة ملتهبة تغلي، فعليك هنا أن تبردها بالماء، الوضوء أو حتى الاستحمام. ثانيا، ردد لنفسك بصوت عال: لا تكن أحمق، إن هذا لن يتقدم بي للأمام، ولذلك فغض الطرف عنه. ثالثا، ردد آيات السكينة على قلبك واستحضرها وركز فيها. رابعا، حينما تشعر أن عواطفك جرحت فبادر حالا لإصلاح الأمر، لا تحتضن الواقعة دقيقة واحدة أكثر مما يجب. خامسا، أفرغ عقلك من كل مشاعر الظلم والشكوى، أي أن تفتح عقلك وتدع هذه المشاعر تصب بعيدا عنك. سادسا، ادعو الله أن يهون عليك ما تجده، وأن تهرع للصلاة فتفرغ هذه المشاعر يكون أكمل. الفصل 13: امتلئ بأفكار جديدة. عبر الفيلسوف الأمريكي ويليام جيمس عن حقيقة من أهم الحقائق التي تصف حياة الإنسان، فقال: أهم اكتشاف في جيلي هو أنه في مقدور الإنسان أن يغير حياته إذا استطاع أن يغير اتجاهاته العقلية، فكما تفكر هكذا تكون. أين نحصل على مثل هذه الأفكار الخلاقة؟ هذا الناموس يعني إذا فكرت سلبيا فستحصل على نتائج سلبية، وإذا فكرت إيجابيا فستحصل على نتائج إيجابية. فإذا هاجمك فكر سلبي يوحي بالفشل فانزعه حالا من ذهنك، وأكد لنفسك الفكرة الإيجابية دائما. إن التخيل الذهني الذي تتمسك به في أعماقك ومشاعرك سيتحقق إذا واظبنا عليه وسعينا جاهدين لتحقيقه. نقاط كفيلة بتغير الاتجاه الذهني. أولا، في 24 ساعة القادمة تعمد أن تتحدث في ثقة ورجاء عن كل شيء: عملك، صحتك، ومستقبلك، وليكن حديثك مشبعا بالتفاؤل. ملاحظة: قد تجد صعوبة لأنك متعود أن تتحدث بتشاؤم. ثانيا، كن واقعيا لمدة يوم أو يومين، والواقعي تعني إشراق الأمل والرجاء والنظرة الإيجابية وليس التشاؤم. ثالثا، عليك أن تغذي عقلك كما تغذي جسمك، وذلك بالأفكار النقية السليمة. رابعا، احفظ الآيات التي تعينك على التفكير بشكل إيجابي. خامسا، تواصل مع الأصدقاء والأشخاص الإيجابيين. سادسا، توجه إلى الصلاة، فهي خير معين على الشعور بالامتنان والحمد والإيجابية. الفصل 14: الاسترخاء سبيل القوة. يحتاج الشعب الأمريكي كل ليلة إلى أكثر من 6 ملايين من الأقراص المنومة حتى يتمكن من النوم. في العلاج النفسي، إن معرفة الذات هي أول سبل علاجها، وصفة يجب ممارستها باستمرار. أولا، استرخي جسميا ومارس هذا الاسترخاء باستمرار بضع مرات يوميا بأن تفرد كل عضلة من عضلات جسمك. ثانيا، فرغ عقلك بضع مرات في اليوم من كل أنواع الإثارة والبغض وخيبة الأمل وكل ما يعكر الصفاء. ثالثا،
فكر تفكيرا روحيا، أي أن تتجه بذهنك إلى الله في فترات منتظمة 3 مرات يوميا، أي القيام للصلاة والخشوع فيها. قواعد تساعدك على أداء عملك دون عناء كثير. أولا، لا تظن في نفسك أنك تحمل العالم على كتفيك. ثانيا، وطد نفسك على أن تحب عملك، يصبح العمل عنده غبطة لا مشقة. ثالثا، ضع مخططا ثم نفذ المخطط، لأن سوء التنظيم يخلق شعور الزحمة بدون فائدة. رابعا، لا تحاول إنجاز كل شيء في الحال، افعل شيئا واحدا. خامسا، كون صورة ذهنية صحيحة عن عملك، فكر أنه سهل وسيصبح سهلا. سادسا، كن كفءا في العمل، زد معرفتك، تصبح أقوى ويصبح العمل أسهل. سابعا، مارس حياة الهدوء والاسترخاء. ثامنا، درب نفسك على ألا تؤجل عمل اليوم إلى الغد. تاسعا، ادعو الله التوفيق في العمل. الفصل 15: كيف تكسب محبة الناس؟ علينا أن نعترف بالواقع، وهو أننا نتوق أن يحبنا الناس. وقد تسمع شخصا يقول: أنا لا أبالي إن أحبني الناس أم أبغضوني، وكن على يقين أن هذا لا يقرر الحقيقة. قال ويليام جيمس العالم النفسي: من أعمق الحوافز في الطبيعة الإنسانية الرغبة في أن يقدرنا الناس. لكي تحصل على الشهرة لا تسعى وراءها مجاهدا الحصول عليها، وإلا ستفلت من بين يديك. ولكن كن من النادرين الذين يقال عنهم إنه حقا يمتلك شيئا. واحذر أنه مهما بلغت شهرتك فلن تتمكن من كسب محبة جميع الأفراد على السواء، فكونك محبوبا من الناس يعني أكثر كثيرا من إشباع الذات، مع ما لهذا من أهمية للنجاح في الحياة. فإذا لم تتخلص الشخصية من ذاتها وتصبح ذا نفع للآخرين فإنها تمرض وتموت. إن شعور المرء بعدم الحاجة إليه أو الرغبة فيه يجلب الخيبة والشيخوخة والمرض. يمكن الحصول على الشهرة باتباع بعض الأساليب البسيطة. أولا، كن شخصا مريحا، بمعنى أن يرتاح الناس إلى عشرتك دون مشقة. ثانيا، عليك أن تتحلى بالاهتمام العميق بالآخرين وتحبهم من كل القلب، فإذا ما ربيت بنفسك هذه الصفة تبعتها باقي الصفات المطلوبة. فإذا لم تكن ذلك الشخص الذي يرتاح الآخرون إلى معاشرته، عليك أن تحلل شخصيتك تحليلا دقيقا لتخلصها مما يعتريها من الصفات غير المحببة والتي ربما تغلغلت في شخصيتك على مر السنين، وكنت تظنها ضرورية للدفاع عن النفس، أو جاءت بسبب مواقف معينة منذ الصغر. الانتقاد المستمر للناس من أهم الصفات التي تجعل علاقتك تفشل مع الآخرين. محبة الناس هي أصل انعكاس محبتك لهم. ثالثا، لكسب محبة الآخرين حاول أن ترفع من نفسياتهم، وكل شخص تمد له يد العون ليصبح رجلا قويا نافعا في المجتمع سيهبك بدوره ولاءه الذي لا حد له. قواعد كسب محبة الناس: أولا، تعلم أن تتذكر الأسماء. ثانيا، كن لطيف المعشر حتى لا تثقل على الناس المعاشرة. ثالثا، لتكن السهولة والمرونة من صفاتك بحيث لا يكدر صفوك مكدر. رابعا، لا تكن مغرورا، واحذر التظاهر أمام الناس بأنك عليم بكل شيء. خامسا، كن لطيفا يرغب الناس في معاشرتك. سادسا، ادرس شخصيتك لتتلقى العناصر الخادشة حتى تلك التي لا تشعر بها. سابعا، حاول أن تصلح بأمانة وإخلاص أي سوء تفاهم بين الآخرين. ثامنا، مارس أن تحب الناس حتى يصبح ذلك شيئا أصيلا في نفسك. تاسعا، لا تفلت منك فرصة تهنئة شخص بنجاح أو تعزية آخر لحزن أو فشل. الفصل 16: وصفة للقلوب الجريحة. إذا ابتلي شخص بالحزن عليه أن يتجنب العزلة واجترار آلامه وأحزانه.
بل يجب أن يشغل نفسه ببرنامج نشاط طبيعي ليحل محل هذا التأمل العميق الذي يضني العقل ويزيد النفس مرارا وألما. نصح رجل حكيم امرأة هد الحزن كيانها أن تأخذ مكنسة للتنظيف وتنحني على ركبتيها وتجهد نفسها في العمل. أما أحسن علاج للرجل أن يأخذ فأسا ويقطع أخشابا إلى أن يناله التعب والإرهاق. ومع أن هذه الطريقة لا تملك العلاج الكافي ولكنها تقلل الألم، إن الطريقة المثلى والطبيعية للتخلص من الأسى هي أن تفسح طريقا للتنفيس عن الحزن. البكاء طريق للتنفيس وضعه الله القدير في جسم الإنسان بحيث يتم استخدامه عند الحاجة. وهناك عنصر علاجي هام آخر في وصفة علاج القلوب الحزينة، وهو أن يحصل المرء على فلسفة سليمة عن الحياة والموت والخلود. الفصل 17: اللجوء إلى القوة العليا. فلا شك أن هناك قوة عليا، وهذه القوة تستطيع أن تؤدي لك أي شيء، فالجأ إليها واختبر مساعدتها القيمة. فلماذا تهزم وأنت بمقدورك أن تلجأ لهذه القوة العليا؟ عليك أن تطرح معضلتك أمام الله وتطلب لها حلا، ثم تؤمن أنك ستحصل على هذا الحل. إذا كانت هناك رغبة عميقة وشوق شديد ولجوء مخلص إلى هذه القوة، فإن الله سيمنحها ولم يضن بها. إنه لا توجد معضلة أو صعوبة أو هزيمة لا تستطيع أن تجد لها حلا أو لا يمكنك أن تتغلب عليها بواسطة الإيمان والتفكير الإيجابي والصلاة. ويمكنك شراء نسختك الورقية من الكتاب تصلك إلى منزلك بالرابط الموجود بمربع الوصف أسفل الفيديو وبأول تعليق. هذا الملخص مقدم لكم من قناة ملخصات كتب. لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات. مع قناة ملخصات كتب، كل الكتب بين يديك في ملخص.